اللي ياكل الشبساية الحارة هو الخسران. غمض عينك مصطفى، والله ذا تباوع. يلا. بس حطيها هواي. ايه، ادري بيك ايش قد تحب الحار. ها؟ والله. مصطفى، الله عليك، غشيت؟ لا والله. وذا تطلع غاش. والله ما غاش. مصطفى غاش. ما غاش والله. يلا هاك دورك. امضي. نفسي والقران شلت هيك، شلت هيك، شلت لا عين ما ادري وطلعت مالتك، والله العظيم ما غشيت. نبا خلصنا الشبس، هسه نبدلها بشبساية. ما ادريني، يلا اسرع اغمض. يلا. بسرعة، ما جاي بابا عدل. والله ذا تغش. لا لا والله. ها شو؟ والله ما غاش، يلا بس فضي. انتظر. يلا. يلا دورك، خل اغمض؟ ها. يلا. يلا غمض غمض، روح لي هم نفسي. مصطفى، لا. والله العظيم. طلعت عن حدها والله. والله العظيم، والله العظيم جاي يشيل هيك لا تعين. عم انت تحكي الحقيقة، انا شو اللي علاقة؟ دا تغش، تباوع علي. والله ما غاش والله. هسه شلون حتى الشبس خلاص؟ ما ادريني. تاكلها عقاب. لا. بالعباس. يلا اكلها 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 اكلها. يا بهالمرة انا راح احط اول شيء، يلا نداري اختاري. يلا تعالي ست. انا كملت؟ لا دقيقة، اوقف. يلا كملت. يلا نبدأ؟ اي، سيف. سيف. سيف، اها انت. سيف. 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 المفروض انا اقول لك، قول لي. سيف سيف. دكلها دكلها. لا لا لا. اكلها اكلها اكلها. خسرت هاي، خسرت. والقرآن تاكلها. خسرت، لا. اكلها، ابلعها. انا يعني هاي ما مبين مالتك؟